صور بس من بكرة. شو شغال؟ صور. لما الكاميرا شغالة بتجيب التحريك ده بقى بعد ما بتخلص انت بقى. انا مش مشنس كده ليه؟ اهم حاجة عايزين نسمع ابوه. ولا كده يا عم زينب ده الزوم بتاعه فين؟ لا الزوم بتاعه جنب هنا جنب ده ده قرب من فوق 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 من فوق. خلاص جبت الزوم. قرب محمود قربتها؟ يا عم انا قربتها عم اقرب فيها وبعد الحاله البعيده بقرب ما تخافش هتشوف كل حاجه. خش صور محمد صوره. والشجره كمان هتقع وش. صار مش عارف اللي دخل الله. لا اله الا الله.